أهلا بكم. معكم المهندس إبراهيم في شرح كيفية محاكاة دائرة Pulse Amplitude Modulation باستخدام برنامج Proteus. ولو لسه معندكش برنامج Proteus هسيبلك لينك فيديو في الديسكريبشن يوضح كيفية تحميل وتثبيت برنامج Proteus. أول حاجة بنشوف شكل الدائرة اللي عايزين ننفذها، وبتتكون الدائرة من Carrier Generator و Amplitude Modulator. الكارير جنريتور بنستخدم فيه الثلاث خمسات IC ك stable multi vibrator. الديوتي سايكل بتاعته 50%. المكونات أو الكومبوننت اللي محتاجينها: ثلاث خمسات IC 2N2222A ترانزستور، resistors، capacitors، diodes. بعد كده نفتح برنامج بروتوس ونبدأ مشروع جديد، ونجيب الكومبوننت اللي احنا محتاجينها من هنا. أول كومبوننت الثلاث خمسات IC، بعد كده ال 2N2222A ترانزستور، بعد كده الريزيستور، بعد كده الكاباستور، وأخيرا الدايود. بعد ما بخلص بدوس اوكي وببدأ توصيل الدائرة بتاعتي. بعد ما خلصنا التوصيل بعدل قيم الكومبوننتس حسب التصميم بتاعي. الموديوليتنج input signal بخلي الامبليتيود بتاعها 500 ملي فولت والفريكونسي 2 كيلو هرتز. بالنسبة لسي 3 بنخلي قيمته 10 مايكرو. وآر 3 بنخليها 330. آر 1 4.7 كيلو. آر 2 4.7 كيلو. وسي 2 بنخليه 10 نانو.
بعد كده بوصل جهاز الأوسيلوسكوب علشان أقدر أشوف على channel A الانبوت سيجنال، وعلى channel B الكارير سيجنال، وعلى channel C ال pulse amplitude modulation output signal. وبكده أكون جاهز علشان أعمل run. وزي ما انتوا شايفين اللي باللون الأصفر هي الموديوليتنج input signal، وباللون الأزرق هي الكارير سيجنال، واللي باللون الفوشيا ده ال pulse amplitude modulation output signal. وبكده نكون خلصنا شرح كيفية محاكاة دائرة ال pulse amplitude modulation. ولو في حد عنده أي استفسارات أو أي أسئلة ممكن يسيبها لي في الكومنتات، وأنا إن شاء الله هرد عليه. وأتمنى أكون شرحت لكم الموضوع بشكل مبسط. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.